يلا الله يشفيك ان شاء الله. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي. والصلاة والسلام عليك يا نبي الله. والصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله. والصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام نماز مغرب اسكوزني نماز مغرب يا حبيبي.
लाइट नहीं चला, लाइट तो नहीं है। नहीं